الآن غادي نشوفو كيفية دراسة ملف ديال رخص السكن. فأول مرحلة كتكون عندنا هي التحقق الأولي من الوثائق اللي كيدلي بها المرتفق واللي كيتكلف بها مكتب الضبط الرقمي للجماعة. أول حاجة فاش كنبغيو نتريتيو الدوسي ديالنا كنجيو لو منو ديال الدوسي اون كور. هنا كنلقاو عندنا جميع الرخص اللي كنتكلفو بها. غناخدو مثلا هنا بيرمي دابيتي. أو المرحلة الأولى ديال التحقق الأولي من الوثائق هي لا فيريفيكاسيون دي دوسي، دونك غنكليكيو عليها. هنا غادي افيشي لي دوسي كاملين اللي وصلوا لهاد المرحله. دونك كيف ما كتشوفوا هنا فعندنا المعلومات الخاصه بكل ملف كاينه في شاكلين. وفي الاخير دونك كنلقاو واحد المعين هنايا فيه عباره عن الوان. دونك فاش كيكون عندنا الدوسي باللون الاحمر دونك يعني انه فيغويي باغ اون اوتر بيرسون، دونك شخص اخر معنا في المصلحه مكلف بهذا الدوسي وخدام فيه دابا، وبالتالي مكيمكنش ليا انا دونك ندخل نتريتي هذا الدوسي. دونك لي دوسي اللي كيكونوا باللون الاخضر يعني انهم متاحين باش يدرسوا، دونك حتى واحد ما تافيكتا ليهم. وفاش كيكون دونك هذا اللون عندنا باللون البرتقالي يعني فاش كندخل انا للدوسي كنبغي نتريتيه كنتافيكتا ليه كيولي باللون البرتقالي. دونك دابا باش نتريتو الدوسي ديالنا دونك غادي ناخذ اخر دوسي عندي هنايا كنديروا عليه دوبل كليك في لا لين ديالو. هنا الدوسي غادي تفتح ليا. فوالا دونك هادو هما المعلومات اللي كيكونوا فيه. الفوق كيكون عندنا لي بوطون نافيغاسيون اللي كنقدروا نستعملوا في التريتمون دي دوسيي. عندنا لو بوطون روتورني هذا كيصلح الا كنا نبغي نرجعوا الدوسي لواحد المرحله سابقه. كاين لو بوطون فاليدي باش نفاليدي واحد المرحله ويدوز الدوسي للمرحله اللي من بعدها. كاين عندنا لو بوطون ليبيري هذه كنقدروا نستعملوها في حاله ما اذا ارتئينا بانه هذا الدوسي هذا غادي تريتي شخص اخر معنا في المصلحه. دونك باش ما نبقاش انا مافيكتي ليه كنكليك على ليبيري باش يولي متاح يوليو باللون الاخضر. ديك الساعات يقدر يدخل ليه اي شخص اخر. عندنا لو بوطون سوفغاردي، دونك الا درنا دي موديفيكاسيون في ان دوسي وغنرجعوا نكملوا التريتمون ديالنا من بعد كنكليك على سوفغاردي باش نحفظ هذوك المعلومات ولي موديفيكاسيون اللي درت. عندنا هاد ديال لي زانوتاسيون باش نزيدوا ان ميساج في الدوسي اي هاد لو سين فيرمي باش نسدوا هاد الدوسي. وثانيا عندنا هاد لابارتيتا اللي كتشوفوا الفوق هذه كتعطينا المراحل اللي داز منهم الدوسي والمرحله اللي فيها الدوسي دابا والمراحل اللي غادي يدوز منهم. دونك المرحله اللي كتكون ليتاب اكطويل كتكون باللون البرتقالي كيف ما كتشوفوا، والمراحل اللي ديجا فاليدو من قبل كيكونوا باللون الاخضر كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا، والمراحل اللي مازال غادي يدوز منهم الدوسي كيكونوا غريزي بهذا اللون هذا. هنا على اليسار كيكون عندنا واحد لو فولي د نافيغاسيون هذا كنقدروا نستعملوه الا بغينا نمشيو لواحد المرحله معينه من شي دوسي بلا ما نديفيلو بلا سوري. دونك كنمشيو للبلوك اللي كيخصنا، دونك مثلا حنا كمكتب الضبط الرقمي كنجيو نكليكيو على هاد لو فولي الخامس اللي هو فيريفيكاسيون دو دوسي الكترونيك وكنمشيو ليه ديريكتومون هنا كيف ما كتشوفوا. دونك هذا هو البلوك اللي كيخصنا حنايا كمكتب الضبط الرقمي. هنا فين كنديروا الفيريفيكاسيون ديال هاد الوثائق اللي دلا بهم المرتفق سواء كان مواطن او لا مهندس معماري. دونك هنا كيف ما كتشوفوا عندنا لا ليست اللي فيها الوثائق. هنا عندنا القرارات الخاص بكل وثيقه وهذا القرار ديال لا كونفورميتي ديال الدوسي كامل. هنا في هذا لو بلوك نلقاو المعلومات الخاصه بالمتر دوفراج والمعلومات الخاصه بالبروجي، دونك بما فيها لا كونسيستونس لا سيرفاس لادريس. دونك هنا باش نبداو نتحققوا من الوثائق ديالنا كنجيو لهاد لا ليست نكليكو على الوثيقه الاولى. فاش كنلقاو شي وثيقه قدامها هاد العلامه ديال المفتاح يعني بانه تسينات الكترونيكمون بار هذاك لو دوموندور اللي هو الاركيتكت في هاد الحاله هادي. دونك باش نتحققوا من لوثنتيسيتي ديال هاد لا سيناتور الكترونيك كنجيو هذا هو الدوكيمون ديالنا كيبان لينا، كنجيو لهاد لو بلوك اللي عندنا على اليسار كنكليكيو عليه كونتوني دوكيمون. من بعد كنكليكيو على هاد ليكون ديال سيرتيفيكا افيشي لي سيناتور وهنا كتبان لنا لا سيناتور الكترونيك. دونك في هاد الحاله هذا سي اون سيناتور دو تيست. دونك مي الا كانت سيناتور حقيقيه فكيغيبان هنا باللون الاخضر وغتبان عندنا سيناتور ريكونو حتى هي باللون الاخضر. وكتقدروا تشوفوا هنا لي زانفورماسيون الخاصه بهذا لو سيناتير وكذلك لا دات سيناتور ولا دات فان دو فاليداسيون ديال السيرتيفيكا ديال هاد لا كلي سيناتور ديال هاد الشخص اللي وقع لا دوموند. دونك هنا كنتحققوا من لا سيناتور الكترونيك من هاد لو فولي هذا. هنايا كنفيريفيو لو دوكيمون ديالنا الا كان لو دوكيمون فالابل وصحيح فكنديرو ريسيفابل، الا ما كانش صحيح وما كانش صالح فكنكليكيو على نون ريسيفابل ونخليو الموتيف ديالنا هنايا علاش وندوزو للوثيقه الثانيه. دونك انا غندير ريسيفابل ندوز نديفيلي
باش نفيريفي الوثائق كاملين كيف ما كتشوفوا عندي هنايا. كنقدر نستعمل هاد لو زوم هذا باش نزيد لو زوم ديال لا باج، اولا كانوا عندي بلوزيور باج فكنديفيلي بهاد الاسهم هادو. دونك انا غادي نعطي لا ديسيزيون ريسوفابل في الوثائق كاملين كيف ما كتشوفوا معايا. دونك شهادة الملكية، كاين لي فوتو التي راتاشي لاركيتكت، لا ديسيزيون دوتوريزاسيون ديال هاد رخصة البناء، لا دوموند اللي تكون ليغاليزي عند صاحب الطلب، اتيستاسيون دو فيرميتور دو شونتيي، وعندنا لا دوموند. دونك هنا كنعطي لا ريسيفابيليتي ديالي في كل وثيقة. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا، وفاش كتكون شي وثيقة نو ريسيفابل فكنعطي فيها الديسيزيون. دابا كنجي لا ديسيزيون ولا كونفورميتي جلوبال ديال لو دوسي كامل، هنا كنعطي الديسيزيون فيه. الا كانت غير وثيقة نو ريسيفابل فكنعطي نون كونفورم، وبالتالي كنخلي الموتيف ديالي ونكليكي على روتورني. دونك الا كانت ديسيزيون نون كونفورم كنكليكي على روتورني، والا كانت الديسيزيون كونفورم كنكليكيو على فاليدي. في هذه الحاله ديالنا غادي نكليكي على فاليدي باش الدوسي ديالنا يدوز للمرحله التاليه. فبعد ما الدوسي ديالنا ديال رخص السكن كيدوز من المرحله ديال لا فيريفيكاسيون دي دوكيومون من عند مكتب الضبط الرقمي للجماعه، المرحله الثانيه في التريتمون دي دوسي عند الجماعات هي لا فاليداسيون دوسي او الديسيزيون اللي كناخذوا فيه. هنايا كيف ما كتشوفوا وصل للمرحله فاليداسيون دوسي اللي هي ليتاب 6. غنجيو للبلوك اللي كيخصنا هي لا فاليداسيون، وهنا فين كنعطيو الديسيزيون اللي فيه، وكيكونوا عندنا ثلاثه ديال لي شوا. لو شوا الاول هو روتورني او دوموندور. دونك الا راينا بان هذا الملف فيه شي حاجه خاطئه اولا الوثائق اللي فيه دونك ما صالحينش، كنقدروا نكليكيو ونختاروا روتورني او دوموندور، نخليو الموتيف دو ديسيزيون ديالنا ونكليكيو على روتورني. هنا الدوسي ديالنا غيرجع للمرحله السابقه اللي هي ديال الفيريفيكاسيون دي دوكيومون عند مكتب الضبط الرقمي. لو شوا الثاني هو فاش كنشوفوا بان هذا الدوسي راه فافورابل وكنتبازاو على ديك لاتيستاسيون دو كونفورميتي اللي كيحط لينا لاركيتكت. هنا كنختاروا فافورابل وكنكليكيو على فاليدي باش الدوسي ديالنا يدوز للمرحله التاليه. والا كانت هاد لاتيستاسيون دو كونفورميتي ما كايناش في الدوسي كنقدروا اورغانيزي واحد لا كوميسيون دو ريكولمون دي طرافو. دونك كنختاروا اورغانيزاسيون كوميسيون، كنختاروا لا دات ديالها. دونك مثلا ناخذوا لو 25 وكنختاروا الوقت معايش. دونك غادي نبلانيفيوها مثلا مع 11 كيف ما هكذا. فوالا كنختاروا لا دات، كنختاروا الساعه معاياش بغينا هاد لا كوميسيون، ونكليكيو على فاليدي باش الدوسي ديالنا يدوز للمرحله التاليه. فبين ما وصلت لهاد الكوميسيون اللي اختارينا في المرحله السابقه، لو دوسي كيدوز لواحد المرحله سميتها اتونت كوميسيون اللي فيها كنقدروا نزيدوا دي ممبر دو كوميسيون من غير الجماعه والعماله اللي كيكونوا دي ممبر بيرمانون. دونك باش نزيدوا لي ممبر دو كوميسيون غنجيو هنايا لو بلوك اللي عندنا ديال ممبر دو كوميسيون نكليكيو عليه. عندنا هنا لا بروفانس اي الجماعه، هنايا لتحت عندنا واحد لا ليست سميتها ممبر اوكازيونيل اللي فيها كنقدروا نزيدوا دوطر ممبر اولا دوطر اورغانيزم باش يحضروا معنا لهاد لا كوميسيون. مثلا انايا في هاد لا كوميسيون غادي نزيد مينيستير دو لا جونيس اي دي سبور. دونك غنكليكي عليه ونكليكي على اجوتي كوم سا هاد الاورغانيزم يحضر معنا في لا كوميسيون ويقدر يعطي لافي ديالو، اولا نقدروا نغوتيريو ان ممبر الا بغينا من هاد لو بوطون غوتيري، ونتسناو دابا لا دات كوميسيون حتى توصل ونتريتيو لو دوسي ديالنا. اون فوا كتوصل هاد الكوميسيون ديال الملف ديالنا، انا او طون كو سكرتير دو كوميسيون ولا شيف دو سيرفيس دوربانيزم خصني ندخل ونعطي لا ديسيزيون فينال ديالي في الدوسي ونفاليدي. دونك كنجيو لديما دوسي اون كور بيرمي دابيتي ونمشي ليطاب ديال توني كوميسيون. هنا فين غادي نلقى لو دوسي ديالي ندير عليه دوبل كليك. هنايا ها وصل للمرحله ديال لا كوميسيون، غنمشي ليطاب ديال الفاليداسيون اللي كتخصني انايا هي هادي، عندي فيها دو ديسيزيون فافورابل او لا ديفافورابل. هنا كيف ما كتشوفوا دونك هي لا كوميسيون، لا كومون عطات لافي ديالها وخلاو لي رومارك، وكذلك الشان بالنسبه لا بروفانس حتى هما. هنا عندي دو ديسيزيون فافورابل او لا ديفافورابل.
في لو كا ديال défavorable كنخلي لو موتيف ديالي ونكليكي على valider. Et la même chose pour la décision favorable. هنا كيف ما تشوفوا على اليمين عندي 3 بوطون. كاين لو بوطون PV de commission اللي منه كنقدر نتحقق من لو PV ديال لا كوميسيون ولي دوني اللي غيبانو فيه. دونك هو يتافيشي لينا هنايا. دونك هذا هو البي في دو كوميسيون ديال لي بيرمي دابيتي في لي رونسينمون الخاصين بهاد لا كونستركسيون كذلك بلو دوموندور وهنا لا ديسيزيون لي سيليكسيونيت. كاين عندي كذلك لا ليتر نوتيفيكاسيون اللي كانت من قبل ما تكون المنصه الالكترونيه كانت كتمشي ديريكتومون لو دوموندور من طرف رئيس الجماعه. دونك نقدروا حتى هي نستعملوها الا بغينا نامبريميوها. وكاين عندي ديسيزيون بروفورما كنشوف لو موديل فينال ديال هاد الرخصه السكن كيفاش غادي تخرج للسيد الرئيس باش يدير لها التوقيع. دونك هي هادي كيف ما كتشوفوا. وهنا كناخذ لا ديسيزيون ديالي في لو دوسي. دونك اختاريت فافورابل غادي نكليكيو على فاليدي باش الملف ديالي يدوز للمرحله التاليه اللي هي عند لو ريجيسور. الملف ديالنا كيوصل للمرحله ديال بايمون دي تاكس. هنا فالمرتفق كيدوز عندنا الجماعه باش يخلص هذوك المستحقات الضريبيه. هنا لو ريجيسور باش يدخل لو دوسي ويفاليدي غادي يجي الدوسي اون كور وغنمشيو ليطاب ديال لونكيسمون دي تاكس. هنا غيبان لنا الملفات اللي وصلوا. دونك الملف ديالنا دونك هو الاخير هذا. دونك نديرو عليه دوبل كليك وندخلوا ليه ونشوفوا المرحله ديال لو ريجيسور كيفاش يقدر يفاليدي لو بايمون. دونك هذا هو لو بلوك ديال بايمون تاكس. هنا كنشوفوا هاد لو موديل دي تاكس على حسب القرار الجبائي ديال كل جماعه. كاين الجماعات اللي ما كيتخلصوش في لي تاكس ديال لي بيرمي دابيتي. انا مثلا كاينه لا تاكس ديال ترقيم البنايات. مثلا غادي نشوف لا باز دو كالكول. هنا نيميروطاسيون افيك بلاك عاديه وكاينه افيك اكريتور. دونك انا افيك بلاك عاديه كندير لا باز دو كالكول 1. الا كان عندنا هاد الموديل في القرار الجبائي ديالنا هنا غتبان لي لا تاكس. سينو الا ما كناش كنتخلصوا فيهم هنا في لو ديتاي دو بايمون كنديرو نو ونجينيريو لو نيميرو دو بيرمي دابيتي. دونك في الحاله الا تخلصنا في المستحقات الضريبيه لو شوا كنديرو وي. كنسيزيو لو نيميرو دو كيتونس ديالنا كنختارو لو مود دو بايمون اي اون كليك على جينيري نيميرو بيرمي دابيتي كيف ما هكذا ونكليكيو على اوكي. دونك هنا لاباج غادي تاكتواليزا وغادي يبان لينا لو نيميرو ديال بيرمي دابيتي لهاد لو دوسي هذا كيف ما كتشوفوه. دونك هو هذا. وهنايا دونك الحاجه اللي كتبقى لينا هي لا فاليداسيون. نكليكيو على فاليدي باش لو دوسي يدوز للمرحله التاليه. المرحلة ما قبل الأخيرة في دراسة هذا الملف ديال رخصة السكن هي لا بريباراسيون سيناتور اللي فيها كتابة السيد الرئيس كتفيريفي هذاك لو دوكيمون فينال قبل ما يدوز للتوقيع الإلكتروني. دونك غادي نجيو لو منو دوسي اون كور كيف ديما ونمشيو ليطاب ديالنا ديال بريباراسيون اكت. هنا نكليكيو على لو دوسي ديالنا دوبل كليك ونمشيو ديريكتومون لو بلوك اللي كيخصنا اللي هو لا بريباراسيون سيناتور. كنكليكيو عليه كيف ما هكا. هنا هذا هو البلوك ديال لا بريباراسيون. كيف ما كتشوفوا عندنا 3 ليست. كاينه لا ليست الاولى اللي فيها لو دوكيمون ديالنا. لا ليست الثانيه اللي فيها اسماء الموقعين كيكونوا الساده الرؤساء كذلك الساده ونواب الرئيس. وهنايا كيكون عندنا لا لونغ ديال لو دوكيمون. دونك ناخذ لو دوكيمون بيرمي دابيتي ونكليكيو على جينيري دوكيمون. هنا الرخصه النهائيه تافاشي لينا هنايا في هذا البلوك هذا. كيف ما كتشوفوا عندنا على اليسار لي دوني ديال هاد الرخصه. دونك باش نموديفيو واحد لي دوني اللي نقدروا نحكموا عليهم انهم غالطين ولا خصهم يتصحوا كنجيو هنايا لتحت وكنكليكيو على كوريجي ونقدروا نموديفيو هاد المعلومات اللي عندنا هنايا بما فيهم اسم المرتفق لا كونسيستانس لادريس لا ريفيرنس فونسيير ايتترا. دونك نموديفيو مثلا غادي ناخذوا الاسم الشخصي ونديروا ليه لا موديفيكاسيون كيف ما هكذا اي اون كليك على فاليدي. دابا خصنا نكليكيو مره ثانيه على لو بوطون جينيري دوكيمون باش هاد الموديفيكاسيون تابليكا ليا في لو دوكيمون ديالي. دونك نتسنى لو دوكيمون يتشارجا.
دونك هنايا كيف ما غتشوفوا فالاسم الشخصي تبدل ليا. دونك هذه الوثيقه اللي غتمر عند السيد الرئيس باش يدير لها التوقيع الالكتروني. دونك كنكليكيو على فاليدي اي لو دوسي كيدوز للمرحله الاخيره عند السيد الرئيس. هنا في التوقيع الخاص بالرؤساء فكيدخلوا لو بارافور ديالهم كيسينيو لو دوكيومون اي اوتوماتيكمون لو دوسي كيتكلوتورا بوحدو. دونك بلا ما نتدخلوا في هذه المرحله ديال سيناتور بريزيدون، دونك غير كيسينيو البارافور اي لو دوسي كيتكلوتورا، وبذلك المتفق كيقدر يدخل البلاتفورم لو كونت ديالو ويتيليشارجي الرخصه ديالو موقعه.